واحد الاجواء هنايا. غنطلعوا للفوق، كتبان مهيبه، ترى احسن غروب تقدروا تشوفوا هنايا. ديك درتي لك la carte SIM بعدا. ما كنتش عارف وليد، وليد راه بسبابي انا دابا هو كيتقدم التكنولوجيا، ما جبتش تليفونو. كنبغي نشكرك بزاف خويا وليد حيت جبتينا الميريكان. نات والله ما يمكن، والله راه مازال ما مستوعبش انا راه كاين في نيويورك. وبلاد الغربة عيطت وبسلامة هي. عرفتي علاش كنديرو هكا؟ باش نسخن. عرفتي ملي كتدخل الدوش وكيكون البرد كتبدا تدندن، ماشي كتغني. سياد الصفرين ميريكان. ايه، شحال ديال الناس واقفين ليه؟ ما عرفتش كاين تما. والله الا شتي كندوز اسعد ايام حياتي. عرفتي علاش؟ حلم متحقق. ومرحبا بكم من ميريكان، بالضبط في JFK. هذا هو المطار ديال نيويورك. دابا ن partager معكم كيفاش نمشيو من المطار حتى l'hôtel، واصلا غادي نعاود لكم ال plan ديال كيفاش داز ال séjour هنا وكيفاش تلقاو لنا البوليس، حيت بقى لي عباد الله حتى لا الا ما درتش réservation ديال l'hôtel confirmée الايامات كاملين. انا جاي انا وصاحبي، قال لي خص يكونوا السميات ديال جوج ديال الناس بجوجهم في réservation، داكشي كامل سلوكية زكريا. خويا. بقيت عليا لا خصنا السميات ديال réservation بجوج ما جوج. خلعوني المغاربه، بقاو يكبروا الحاجه. وفي راسك. ويسولوكم. وإلا ما عندكش الفيزا، الا عندك الفيزا ما كتعنيش راه تدخل الميريكان. حنا دخلنا معززين. السولك قلنا قال لنا hello. سميت l'hôtel اللي غادي ليه. شحال جالسين؟ قلنا لي 10 ايام. have a nice trip، have a nice trip، السلام عليكم. قلت لي انا have a nice day، قال لي enjoy. انا راه كتبهرني بديك l'anglais ديالك، كتبهرني. دابا حنا كاينين في l'aéroport، فين غنمشيو؟ JFK. شحال طلع لك ال Uber؟ Uber اربع، انا نوريهم live، والله تنوريكم live. حول ولا قوة الا بالله. دابا حنا 94. كنا غنكريو 900 طوموبيل درهم. ساعه، ما كايناش باقي في الاخر لاسباب متعدده. 900 درهم. ها انتم سميت l'hôtel. انا دابا درت دابا ولا 92. ايوا والله 92 دولار باش نمشيو 1000 درهم، مش كاع شي بلاصة بعيده، شحال شي 20 دقيقه. داكشي علاش سي زكريا الحلول، قول لهم باش نمشيو جدة دابا. ناخذ دابا ال AirTrain. من ورا غناخذوا ال subway. ال subway هو ال train ديالهم. شوفوا انا بعدا وريهم الحنطة اللي هز معايا، الشكاره اللي هز معايا، وشوف زكريا اللهم بارك اش جايب معاه. انا راه ناضي انا. واش اللي جايب معاه؟ جات معاك زكريا ميريكان، جات معاك ميريكان، دير بحال هكا. مرحبا بك، welcome to New York. اليوم غتعيشوا معنا واحد 40، غتشوفوا معنا الاخر. درتي ديك la carte SIM بعدا. ايه، اهم حاجة واللي مصباح حنا مدابزين عليها باش نديروها هي carte SIM. شوف زكريا يديرها ونديرها حتى انا، نطلع لنا شي اثمنه شوية في شكل، ولكن نشوف الرخيصة ون partager ها معكم باش نتوما ديروا eSIM. eSIM اللي لقيش هيا لقيتها ب 14 اورو، فيها 20 جيجا 30 يوم. انا نخلصوها ب Apple Pay. قرا لي هذيك. خدمات ليك، خدمات ليك. باب تعطيني هذيك. تفو عطيتك الله. عطيني نسكان، عطيني اخويا نسكاني وخرج. لا لا، ما نعطيكش انا انا نسكاني. ما نعطيكش، انا خرجت باش نمشي نشوف ليك صح شي لي. عطيني سكان، عطيني سكاني، عطيني سكاني. كي غندير لها؟ عطيني سكاني. خوش في الاخر شدينا هذاك ال train اللي لقينا في الطريق. هذا بحال قلت هذا ال train هذا ولا ما عرفتش، هذا راه كيدوزك من المطار، من terminal حتى terminal. وبغيت اللي غادي يدينا، بغيت غادي يدينا حتى لدابا تنشدو داك المترو اللي غادي يدينا نيويورك. صافي دابا وصلنا لل station الاول سميتو جامايكا، نشدو عاوتاني train station شتيها وهي only. خلصو في هاد الفوق وما عرفتش فين نمشيو دابا صراحة الله. ها غادي مع زكريا، هذا راه ما فين كتبيع الشاه، كتبيع الفوق هذيك كتخلص كيما هذاك هو ال train الثاني. هذا هو المطار ديال JFK. فاش وريتكم ديك البلاصة تما فين كتاخذوا داك ال train. دابا غنمشيو لهاد الجهة ديال ال train، ناخذ ال train الاول عند غادي يدينا لواحد البلاصة نقدروا نشدوا فيها داك ال subway. ال subway هو المترو ديال هنا ديال نيويورك، وكتخلصوا فيه شي 33 دولار، عندكم سيمانه illimitée، طلعوا ونزل شحال ما بغيتي. ولكن هذا كتخلصوا بعدا la navette واقيلا داير شي هاد ال train ناخذو من هنا تنمشيو لذاك ال subway نخلصوا فيها واقيلا شي 6 دولار. المهم ال trajet كامل يتخمم علينا بشي 11 دولار بحال هكا. دابا يلاه دزنا ديك البلاصة كتخلص فيها، ضروري تخلص باش تخرج، خلصنا فيها واقيلا شي 8 دولار ولا ما عرفتش التخربيق. غنزلو دابا لتحت باش نحاولوا ناخذوا la carte ديال البيوت. بارك علينا، لا زيدوا باقشي، زيدوا اورو، زيدوا دولار، باش ما ناخذوها بشي 40 ولا حاسبنا شي 48 ولا ما عرفتش داكشي حاسبنا. ننزلو دابا لتحت، الا لقينا نقدروا نشريو la carte من التحت مزيان. كيقول لك لا ما خلصتيش الكاس تخلص هذه، لانه ديالها حالتنا. وراه عندنا كديك ال Subway خرجه ديال من هادشي ديال la gare صاحبي. ايه oui، welcome to America. شوف شوف style ديال الميريكان، الطوبيسات والحياه، ولكن واحد السم كاين، والله ما يمكن بالله. نوريكم دوك الطوموبيلات ديال البوليس ديال الميريكان. ايه، كنا كنتفرجوا فيهم في الافلام. باقي هنا كيدي كاين الناس اللي بيشدوا طاكسي ولا بيشدوا شي حاجه، اش كيتسمعوا هنايا؟ شي واحد ليت هنا كيدير عالم اخر. واش بهنا بوليس؟ بوليس مشتت هنايا. دابا نمشيو نقلبوا باش ناخذوا ديك la carte ديال المترو باش نبقاو نشدو بها ال Subway، وهي اللي غادي تيرو. مابقاش تسمعوا على عباد الله، وكلشي كيتخلص هنا. دابا غادي جينا حتى la gare، station فين نشدو train هو فين نشريو la carte. هذا كان بيقول لنا بقشيش ما تبقشيش، بيتي ديالنا بيتي ديالنا، خدموا الدماغ. اش بالك البلاط الملاح؟ زكريا جبد لي واحد التويشه زوينه، قال لك اسيدي في ال Subway كاين الويفي. حتى حنا عندنا الطوبيس في اكادير فيه الويفي الزا. هو ما خدامش. كنخدم شي ايامات هذا، ما عرفتش علاش ما بقيتش خدام. دابا l'objectif هو نمشيو لوطيل نحطو حوايجنا نرتاحو، نصور لكم حتى لوطيل كيفاش داير، وديك الساعة من هنا العشية راه نخرجوا نصور لكم الاجواء ديال مانهاتن وتايم سكوير وداكشي. خويا نطلعوا في ال M ومخلصين لنا ورقة وحده. Next step، شوف واش next step هي ديك AVN. ريح ريح دابا خوتي، انا يلاه وليت كنستوعب هذا ال plan. حلم متحقق. غادي نديرها اليوم في مانهاتن. دابا الله وليت كنولف الحاجة اللي زوينه. خدينا ال Subway وحده. تكنولوجي، شوف والله انا باش دابا نتوما غتكونوا كتعرفوا وليد، وليد راه بسبابي انا دابا هو كيتقدم تكنولوجيا. ما جبدش تليفونو، دار واحد ال eSIM وما بقاش جبدو وطفى ال connexion من الفوق، صافي تكلف انت سالي ديك ال 20 جيجا اللي جريتي. فاش الا واحد انت partager ليك. قول لهم سمحنا في ال transport ديال مانهاتن باش نركبوا في هذا. هذا كان غادي لمانهاتن. مانهاتن نديروها من بعد. دابا حنا نمشيو نحطوها حوايجنا، ناري اش كيتسنى. بعدا check-in. Check-in مع 12، فتنا 12. خوتي بقينا معولين على زكريا، زعما راه قال لي راه كنفهم في هادشي، انا غادي نشد لك GPS وكلشي. صافي صدق انا ولد الحرام. فين غنخرجوا؟ ها هي كتب هذا شي. يلاه غنخرجوا عطا ديالات. خوتي لا مقابل هذا ما عرفت كاع فين غادي ناخذ. ايوا يخرجوا هنا واحد الشيء كيخرجوا هنايا. واو واو واو، واش شو الحياة، شو على حياة. دابا راه نزلنا في ال station، ريحة الماكلة وال Subway و les gratte-ciel. علاش اجي نزلوا بالدروج؟ شوفها وجه تمارة، شو علاش يتحط نفسك في مواقف بايخة، كون جا بحالو بحال الناس. هادشي هزاش كراه بريزة صغيرة. وريحة الماكلة. عرفتي شحال تابعنا باقي ديال الطريق؟ هزت نتخطوا ويدين خرج علينا ورا العذاب. واه دابا نمشيو نتحركوا باش نمشيو لوطيل بهاد. شوف الداسيات الملاح هما هادو، حنا عندنا الداسيا. شوف هاد الاجواء كاين هنا، ان شاء الله يمكن والله راه مازال ما مستوعبش انا راه كاين في نيويورك وكنعيش واحد الاجواء، ولا ما كانش عندي صراحة الله حلم، كان هدف، ولكن ما كانش زعما شي حاجة نقول نيويورك نيويورك، اصلا ما كنتش كاع كانت خيرات نجي ليها. حتى جابتنا الظروف ولقينا راسنا في نيويورك. يلا راه مشيو ثالث مرة غادي تشمس. البرد البرد. يلا راه تشمس. ودعيتك الله الى يوم الدين، ربي ياخذ فيك الحق. شوف واحد ال train غادي وواحد اخر جاي، وانت راه السكا فوق السكا. هاد الناس هربانين، الا هربانين. كاين الصداع دابا، انا كاين واحد ال chantier راه فين حنا لوطيلات de luxe اللي غنمشيو نبعدو فيهم. جايبين هاد الهيت هذا داير بحال دوك الشيء ديال الافلام، سميت هذيك، سميت هذاك فريخوليتو، لا دوك اللي مثلوا في ميريكان، ديابلو ديابلو، لا ديابلو ديابلو. انا فين مثلوا في مانهاتن. مهيب اخوتي هاد الخندق، والله الا مهيب بالله، معطيهم هاد الجهد وهاد التويشيات هادو هنايا، والله ما يمكن. ولكن هاد الميريكان شوية البرد، ما كاينش البرد بزاف، باقي لنا شوية ونوصلوا للمطار. هذا كيشكي هذا زكريا هذا، وها الشكا الشكا والبكا عادي. ها بالي ها عطيتو سكاره وحده، هو تيباع جوج بوازه. شوف. صافي جايب معاه باليزه قدا قداش وجايب معاه هذيك. دابا 10 كيلو. انا جايب سكره ديال الطرايه وتعاملت معاه ماشي مشكل، قلت نصر ليه باليزه وباقي تينقول شحال باقي لنا l'hôtel ياك. انا خوتي بان ليا كلشي الا بلاصة l'hôtel، ولكن اجواء خياليه. مشى الطاكسيات ديال الميريكان نيشان كي راه قلت ليمن اسمح لي، عرفتي كي تتبان مهيبة ودا زكريا. ياك. جات معاك امريكان. البرد. شاش من برد، شي الشمس جاب لي الله بحال جينا للحي الصناعي ديال الميريكان. اما يبان لك الطاكسيات اللور اللي معروفين بها امريكان، ولكن ما كنصحكمش بها حيت غاليين الطاكسيات بزاف. شباب مرحبا بكم، ودابا مرحبا بينا في الشوارع ديال منهاتن. مسركنين في هاد الزناقي هادو، ولكن راه كيشبهوا لداكشي ديال الافلام. شوف بنادم ملي كيتجرى فين كيحطوا ليه التصوير طوموبيلات هكا. حنا باقي نتمشاو، باقي واحد 7 ديال الدقائق ونوصل l'hôtel. كيفاش تفرج الدار ب0 درهم في ميريكان. شوف خوتي شحال هاز، شحال ديال البواز، زوج السيكان والشكاره ديال الدار. السي زكريا بقى على خاطر زر واحد 2 كيلو تما، الشكاره عنده خاويه. باش الا قال لك خلص شي حاجة قول لي راه صافي ال budget اللي كاين راه خسر. والله الا كنعيشوا في هاد الميريكان. هو اللي كيعيش راسو اش هاد النوبه. عرفتي دخلتي الويفي؟ اه. مليح الويفي عندي. طيار. طيار. ديك 20 جيجا تبقى عندنا تنمشيو للمطار. تمشيو لميامي نكملوا كاع. نديكم معنا تشوفوا دابا ال chambre فين باش هي هي نقول شنو الله انا عاود قال لك fixing واجي. وهذه هي ال chambre ديالنا بس زوينه، كاينه حدا قلت في نيويورك نيت، شدها واحد ال subway صافي نوصل ديال ال centre ديال نيويورك ويمشي ليه برجل بعيد يعني تقريبا نقولوا شي 20 دقيقة بحال هكاك. صافي انت وصلتي، اطلالة عندك هربانه في الاطلاله على تايم سكوير. ايه الايام شكون كاع نجيو ونباشو قدام تايم سكوير ولا نباشو في منهاتن. داكشي الدراري والله الا ارزاق، والله شي حاجة ارزاق ان شاء الله ما تموت تدير رزقك كامل. حنا جايين دابا الاجواء هنايا، هاد l'hôtel هذا تقام علينا قلت تقريبا بشي 320 اورو لمدة ديال 4 ايام، قول شي 80 اورو النهار. جوج ديال الناس كتقام عليكم شي 40 اورو وكلشي قريب لكم هنايا. القنطرة ها منهاتن هي قريبه لكم هنايا. من بعد نبارطاجي معكم فين جاو السمية ديالو باش نتوما الا جيتو تقدروا تجيو ليه. وا اك stop فراسكم هنا الضو الحمر عندك ضوء احمر ضوء فيه يد مهزوزة بالاحمر. الابيض كيقول لك الابيض. شتي كي دايرين؟ على الابيض زيد. ولكن هنا راه كيحترموا المرور، راه حنا ما كنحترموش. ها هو تلف ليا، ها هو تلف. قلت لكم ما تيقوش فيه 100%. الله ينعل ليك التصيره، انت فين غادي بينا؟ ماشي Normalement قلت لكم عاوتاني نزلوا. ونخرجوا، لكن هذيك ما نديروهاش. واش خلعوك دوك السكاتير تما؟ انت لا ما تخافش راه انا راه حراره. ايه اذا كيحط سميتو ديالو انا ال secteur بعض المرات والله الا كيخلعو. عرفتي شي ماركات كاينين في السراجم ما عرفتش يبان لكم ولا ما يبانش لكم، ولكن راه عندهم شي حديد بام بام بام. ما فيش بلاكه القدام، لاحظها اغلبية ما فيهمش بلاكه. ما كاينين اللور، كاين اللور. بلاكه. بحال وانا نديرو شي غدا بعد غدا الصباح بكري شي زريه مع الشروق. ما عجبتكش التجاري اللي دايرين دابا؟ هذه مع الغروب بنات داخل مع الشروق باش يكتشفوا الناس اصاحبي. غدا فايق. نيويورك. غدا فايق قدام. وشو كي كنبانو منورين في هاد نيويورك مسخوط الوالدين والنعم. عليك الله مسخوط الوالدين. والاجواء دير بحال هاد الفيديو هذا اش بان نشكر ما كاينش اللوان، الناس سبحان الله العظيم اللوان عند سيدي ربي. عرفتي تسكن شي secteur بحال هكا؟ لا خويا واخا كيك المغرب احسن. شي بالي. طاب الموبيل مليح هذا. شنو تمشاو في الازقه السيدة فين ساكنة سكتات لها الطوموبيل زاد كتشوف. الطوموبيل واخا نديروا لها شي دفيعه. هادشي راه تيخلع واخا هكاك. عرفتي شي سكاكين هو داك الكاميوات اللي كنا كنشوف في الرسوم ولا اللعاب بحال هكا، ما عندناش حنا هادو بحال هكا في المغرب. حتى انا دسراتني، خصوصا هاد السيكتورات بحال هكا خاويين بزاف و كتلقى راسك بحال شي حاجة من داك الفافيلا ولا شي روينه كحلة. انا يخرج لك بنادم بالسلاح ولا ما بالسلاح ما تفهم والو. بقاو كيطلعوا لي شي فيديوهات او هذا. شي واحدين كيدروكاو. فيديوهات كيخلعوا والله انت كيخلعوا. شي دوك اللي كيدروكاو ماشي كيدروكا راه تياكلوا شي حاجة ما فهمتش، تيوليو بحال الزومبي. الله يحضر السلامه. حنا شادين انتقارنا، نمشيو لل parc ديالنا. حنا الدار الدار. الدار خدمه، خدمة الدار. Times Square الدار، Times Square الدار. شو لهوك لهوك. صوت هو تسقط لي قال لي العجز وانا راه نتقل هز لي حوايج في الكارتي اللور. ويلي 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 على المنظر كيدير مع ناطحات السحاب، راه اجواء هون هوكسية. دابا الوارع حنا الشمس يلاه كتغرب عندنا، الساعة المغرب 12 وربع في المغرب، هادي 12 وربع في المغرب، حنا الشمس يلاه كتغرب. دابا حنا مصيدين في هاد الميريكان هادي، مازال مشينا لديك جهة لازي وداك الشيء نصور لكم تويشيات نلوحوا لكم ما تجيو فين تفيقوا تلقاو داك الشيء، ولكن نتوما راه اصلا سابقيننا، خصنا نفيقوا لكم بكري باش نصوروا الاجواء والتويشيات نلوحوا لكم. ولكن صراحة الله بلاد اللي تستاهل تجي ليها، لا فاميلتك البشر كثير هما يشعلون هاد الشجر هذا. ماشي باش تجي صراحة الله des parcs بحال هكا وهاد الروينه كحلة فين تمشاو ترى كترتاح. هذا هو ال parc ديال مانهاتن اللي جينا ليه هنا، جينا بواحد الغروب كان كيقول الدنيا عمرها هنايا، ولكن واقيلا حتى وسط السيمانة ما عمرهاش. شوفوا الغروب هنا نوريكم، الشمس تغرب لهيه قدام ناطحات السحاب معروفين هنايا في ميريكان، اجواء في مانهاتن يا سلام. الناس راه ماكم مرتاحين تما، حنا مزلوقين في هاد الاجواء هادي. الناس اللي جاي يدير ال sport ديالو، اللي جاي يتصور، الدنيا عامرة بهاد ال touristes وهاد الماركات بحال هكا، ولكن حنا كنخليو الناس يعيشوا عندنا في السيكشو. هادشي اجواء. شوف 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 ضرب لي هاد الديكور. دابا هذيك هي مانهاتن تما باش معروف هاد الميريكان هادو كاملين، باش معروف هادوك مانهاتن ديك الشيء ديال Times Square والبني، ها هما هي باش معروف. صافي انا رايح هنا تتبع شوية من الغروب. تبغيتي صورني. الشجر ديال الصنوبر نصوروا لكم هادشي كتيبان، كتشدوا مع هاد اللقطة هادو من هنا وتشوف شحال ديال البنادم كيجي هنايا والناس، ترى الاشكال والانواع ديال عباد الله. اما جالسين في هاد ال secteur هذا هنا كيلعبوا في هاد ال parc هذا والناس جايين كيتصوروا، الدنيا عامرة هنايا شحال ديال عباد الله. قلت لكم راه كاع البلدان جايين هنا، الناس كيجيو كيدوزوا اجواء زوينة ديالهم مع هاد الشجر اصفر هنا. دابا ال plan ما فيه، حنا قلنا نمشيو ل Times Square، Times Square حتى لهيه، ولقينا واحد ال ferry بحال هكشي غادي كيمشي وكيجي، قلنا نركبوا فيه. دابا نمشيو نطلعوا لل subway، نمشيو نخلصوا ديك $3 ما عرفتش داكشي، لما نطلعوا في هذا نجربوا l'expérience ديالنا تما، ديك الساعة نتمشاو باقي واحد شوية. دابا الا بغيتو تمشيو دابا لهنا، يا اما كتخلصوا كتشدوا l'application كديروا فيها، ولا كتخلصوا من هاد la machine هادو هنايا، ولكن ما فيهمش Apple Pay، كتحشي la carte ديالك application. عطاوك ال ticket، شوف ها هو خلصنا l'application هنايا، درنا جوج ديال التيكيات، هما التيكيات ديالنا الشهر الاولى كاين واحد اخر فيه جوج. ال bateau اللي غنمشيو فيه جا، الناس يشدوا الصف هنا، وتا حنا غادي نشدوا الصف باش نمشيو نجربوا ال bateau ولا ال ferry لاول مرة حياتنا، واش تكون هذه ثاني وسيلة نجربوا هنايا ال bateau يا خويا عباد الله. هنا حنا نزلوا هنايا باش نطلعوا. شوفوا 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 الاجواء ديالنا، الدراري كيقصروا كره تيقصروا فوش. ودابا هنايا غادي نمشيو نصور لكم اجواء من هنايا، ترى واحد الديكور اجواء عالمية. نتوما الا جيتو هنا وبغيتو تجربوه جيو وصلوا حتى لهاد البلاصة هاد ال parc هادي، وشدوا ديك الساعة ال ferry يديكم حتى لل centre. ليه الثمن اللي خلصنا هو $4.5، قول تقريبا شي 40 درهم كذا و 30 درهم. متحقق ولكن راه جمت كوبرت. واحد صاحبي تيقول لي لا نمشيو نطلعوا في ال bateau ال ferry، وبدا بزاف بوحدو ما يديها يديه سمدوا لي thank you. شو الاجواء كي دايرة؟ هادشي الاجواء كي دايرة هنا. دابا نمشيو نشوفوه مسعوز اق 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 اغنية كرهت بيه بحال ما تخرجش معايا لبرا. نوريكم اجواء برا ديكور، ناري على ديكور، ناري على ديكور. شو هاد الاجواء هنايا؟ غنطلعوا للفوق اجبال مهيبة، ترى احسن غروب تقدروا تشوفوا هنايا. دابا جينا في هاد ال ferry هذا تعيش الرفاهية $4. ناري خوت والله الا ديكور واعر، وحق ربي الا ديكور واعر. شو واحد الغروب كيدير، شو واحد الغروب كيدير، راه هادشي راه اول مرة نشوفو انا. دابا راه جالس كيجيب دوره كيدور يطلع الفريق. هيا خدنا طلع ليا ناري والله خوتي الا عجبني هاد الديكور هذا بالله. يا سلام. ندير لكم دابا من اللور اشي واحد ديكور، شوفوا اجواء عالمية في هذا الغروب. احسن غروب تقدروا تشوفوه هو ديال هنا، ديال. 4th Street, last stop. All passengers must start making their way down. Please stay. دابا نقول لكم مرحبا بنا في مانهاتن، مدينة ناطحة السحاب. نمشي نشوفوا دابا ال Times Square. صافي وصلنا هنا، غير كتوصلوا، احنا وصلنا دابا. دابا شوف la localisation. ما تبغيش. باش نعرفوا فين Times Square. حاجة اخرى اللي ما بغيتش تفهمني في هاد الميريكان هاجي هي القواس اللي كيخرجوا من هاد الدخان. اول والله ما فهمت والو، كنتمشى تيبان لي الدخان تيخرج، دخان دخان دخان، ما عرفت ودي ما فهمت والو. الصراحة كنبغي نشكرك بزاف اخويا وليد حيت جبتينا الميريكان، والله كون ما كنتيش انت بسبابك ما كناش غنجيو، الحمد لله. تخيلوا معايا دابا غادي ل Times Square، عرفتي واش قلت للوالد؟ قلت لي وليد غنوصلوا ل Times Square، غنشوفوها مزيان، نتمعنوا فيها، ناخذ شي قرعه الماء، شي بيتزا، نشطو، نضحكوا، عا باش ديك الساعة نصوروا. بسلام عليك وبلاد الغربة عيطت وبسلامة. هي عرفتي علاش كنديرو هكا؟ باش نسخن. والبرد البرد البرد نيشان. وبسلامة ويا الميمة بسلامة. عرفتي ملي كتدخل الدوش وكيكون البرد كتبدا تدندن، ماشي كتغني. نيشان حبيبي، باقي لنا 24 دقيقة، والله الا 24 دقيقة ديال المشي. ولكن بغينا نوصل، بغينا نوصل. يا. ولكن راه كنناشدوا السلطات، راه بقيتو كتنقصوا لنا الضوء، الضوء راه ما بقاش كثير بحال في الافلام، كثروا لنا الضوء. لا، داكشي AI. ياك؟ الحقيقة حاجة اخرى. عندهم شي حديث. عندهم شي شوارع. صحينا صحينا التفسير علاش القادوس كيخرج من الدخان. اخويا انا نشرح لك دابا، هما هنا امريكان البرد ياك، اولا ملي كدير غير بحال هكا كيخرج الدخان. فمك. علاش هذاك الدخان؟ دابا كيكونوا هما دايرين اللعيبات ديال التدفئه. واش كيسخنوا الطوبات اللي لتحت؟ لا، كيسخنوا الديور، وداك الديور دايرين قوادس كيخرجوا الدخان بحال هكا باش ما يبقاش الدخان في الدار. واش داكشي داخل في الشوفاج؟ اه، في الشوفاج كيديروا العافية كيشعلوها وداك الدخان كيخرج. بغيت نمشي للبلاصه اللي كلا فيها، اللي كان خدام فيها سبايدر مان، خدام فيها البيتزا معروفة هنايا. اه، نمشيو لها، كاينه في Times Square. اه، كاين هنايا في نيويورك. واش دابا ال chauffage intégré في ديك اللي قالت؟ شوفوا هذا وجاتني اصور، سمعتي اش قالت؟ قالت very nice. القوريه القوريه. very nice مع الحطه. شنو كنلعبوا هنا؟ المصيبه. اول عطسة في امريكا. على هاد العطسه هذا مبارك. دار اللي قاد، هو بدا كيعطس، هو يجي الرواح حيد اللي قاد باش تبرا. ناطحات السحاب، شوف اش لقينا راسنا في Uniqlo. ماركة كتعجبني صراحه، la qualité ديال الثوب عندهم واعره، ولكن الاثمنه ما عرفتش واش اثمنه رخاص ولا لا. 80 دولار هاد الجاكيطه اللي عجباتني. 89 دولار، ها هما ب 70 70 دولار. بزاف. القوامج ب 40 promotion، هما اخرين عاوتاني هي ب 70. غالي غالي هادشي. كاين شي حاجة ديال liquidation. قلب هذاك الشيء اللي فيه تيكيتا بالاحمر. 69. دابا داكشي تيكيتا بالاحمر، زعما على بالي داكشي ماشي احمر ولا باش قلب عليه. نوريكم اشمينا يقدر ندير لكم شي vlog على les outlets اللي كاينين هنايا، يكونوا des outlets هنايا يكونوا رخاص فيهم، surtout داكشي ديال النايك ودوك الماركات ديال امريكا يكونوا رخاص شويه. ما هو هنايا وانو les tailles تلقى اكوك، ماشي زعما بحال شي taille ولا شي حاجه، موجودين. اللي كتسول على الماكله، هما دوك البلاصة ديال ال food truck اللي كتاكلوا كيمشيو فيهم حلال، ولكن اكو اضربوا عندهم اغلبية داكشي ديال الشاورما كتلقاهم اغلبية اما مصريين يا اما دوك باكستانيين ولا دوك الجنوب هما اللي كاينين تما. ولكن واحد الحاجه، حتى كيلبسوا هادو البوبيز ديالهم، كيلبسوا البوبيز ديالهم. واو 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 واو، واجي Times Square راه كدهشر، والله الا كتصدم بالله. وناري شحال ديال الضوء، وناري شحال ديال الضوء. الجو هنا سخون صراحة الله مقارنة ببلايص اخرين، ولكن ترى شبعان هادشي ضواو. بليتي شي حاجة ناقص ضروري دير فيها داكشي ديال الاشهار. عرفتي شنو هي؟ كل ثانية كاين اشهار. شفت باللي تقدر دير الاشهار ديالك هنا كيتقام واقيلا بشي 150 دولار ما عرفت شحال من ثانيه. شي 10 ثواني تقدر دير pub ال projet ديالك ولا اي حاجة ديالك. خويا شتك ارتاحيتي؟ واه اليوم واحد ها هو المغني Spotify تحت التوشه ديال المغنيين تناري. زكريا الضواو جابوا لي الجوع. زكريا باقي مصدوم. شي واعر، شي عجبني بزاف. الالوان. كنت معنا انا دابا كنقول كيفاش بناو هادشي، كيفاش قادو كل حاجة كدير بلاصتها. اغلى بلاصة كيديروا فيها les pubs في العالم هي Times Square، وشبعانه عامرة ب les pubs شحال. واخا حنا ما فاهمين والو في هاد les pubs، ولكن هادي داكشي ديال المغنيين شحال. هادشي معروف عندهم، فهمتي؟ داكشي ديال الجدية. ما عرفتش شحال كيديروا الثمن باش يديروا pub هنايا. ترى زبالة الفلوس. لا، كاينه ب 150 دولار وقيلا شفت. شو حنا جالسين هنا بيليكي. جلسه وتويشيات، consommation zéro. والله الا بيليكي. وهذا راه ما ببلاش. ترى ما كيحبسوش هادو، ما كينعسوش هاد الناس هادو حتى الصباح. ايوا عاوتاني جلسه هنايا. Partage معكم شوية ديال الاجواء من وسط Times Square، بلاصة كتستاهل صراحه، طلعتي ليها. والله الا كتستاهل. شحال كيباتوا الناس هنايا داكشي ما عرفناش. حنا نجيو نتمنظروا نبارطاجيو معكم الاجواء، تبقى حال فمها حال فمو دخاتو ميريكان. واش كنتي كتخيلوا؟ لا. Times Square، Times Square شنو كنشوفوا؟ باقي يلاه قلنا بسم الله في Times Square، واش فراسك راه باقي. من هنا حتى لهنا. باقي كبر. طواره. هو ناري كنت كتصحاب وسط Times Square حبسات ليه تقدر الطواره هذه كاملة Times Square حتى ليه. واش هادشي قدو قداش؟ انا كنت نصحاب واش داك من راس تا الراس، راه بان لي هاد هادو كاملو Times Square، كاملو écran، كاملو ضواو، والناس فرحانين، والقص هو اللي كيبيع ويشري. يبان ال Times Square دابا اللي مهيب، وعشان الناس ما كينعسوش. دابا شحال الساعة؟ هادي راه الوحده، هادي راه الجوج لاروب في المغرب، يعني 3 لاروب في فرنسا، وحنا يلاه 8 ديال العشيه. شوف والله الا عجباتني بالله كمية ديال les pubs هنايا. انا خصني ندخل ونعرف شحال كدار pub هنا. شفت واحد اللقطة اللي كدار 150 دولار الدقيقه، وقيلا الدقيقة ولا ما عرفتش الدقيقه، وقيلا الدقيقه. ندخل دابا نشيكيها ونشوف واش نقدروا نديروا هنايا pub ولا لا. وهما دوك شفتو قبيلة كانوا على القوادس كيخرجوا الماء. اجي تشوفوا دابا كانوا على القوادس ديال الارض. اجي تشوفوا دابا، شوف شوف كيخرج. الطاكسيات الصفرين ميريكان. ايه شحال ديال الناس واقفين ليه؟ ما عرفتش كاين تما. من وسط Times Square ولا مانهاتن قدامنا اوتيل هيلتون، جينا لواحد البلاصة قال لي كياكلوا فيها. حلال. لا حلال guys، هادو مصريين هادو اللي هنايا. كتاكل عندهم ساندويتش بشي 10 وال plat ب 13 دولار. هذا قهروا الجوع والبرد والعيا مشى. دابا غادي ناكلو نشدو l'énergie، تابعنا باقي مشي اخر تشارجا شويه، ديك الساعة نكملو الطريق. دابا من وسط Times Square غادي نجربوا دابا هذا الروز هذا. صراحة الله خديت انا plat بشي 10 دولار، غندوقو نقول لكم واش بنين ولا ما بنيش. نمشيو نريحو ديك الساعة في شي قنت هنايا. هاد خونا زكريا راه هو ما كيتسناش داكشي بنين. حلف بالله عجبك؟ صافي هو زكريا خدا ساندويتش، انا جيت ناخذ plat. شوفوا كيفاش داير. اللي باين اللي ب l'adresse راه قدام هيلتون. طلع لكم السمية ديالو وتشوفوا كيفاش داير. واو حار. ياك وليد هادشي. والله الا مهيب ولكن حار. واش فيه؟ دجاج، فلفله، مطيشه والحار والخبز. المهم هادشي داير 10 دولار زيد عليها 99 ديال la carte، يعني تقريبا تقول شي قل 100 درهم، ولكن راه يشبعك مليح. ود هذاك مليح. يلا بينا نشدو الطريق لل subway، يلا. واحد البلاصة بعيد على نيويورك. عرضت ديال زكريا. زكريا قال لي نمشيو عند واحد الدري صاحبي، ولكن كاين هنا بزاف ديال الماكلة ديال العرب صاحبي، ما يمكنش. هو عرب هذا عاوتاني. هذا المحل هنا الطوال هذه كلها فيها العرب الشاميه، مات الشاميه. خوش انا كنا مريحين في Times Square، كنا مريحين في Times Square، يلاه كلينا. بخير ضربنا داك، هو ضرب هذاك ال plat، ضرب داك الساندويتش، ويجينا واحد العراضه. واحد الدري قال لي رانا بعيد على Times Square بواحد 10 وقال لي دقائق على الرجل. اه ب Times Square قريب. دخلت ال map ويطلع لي 55 دقيقة بالمركوب. ولكن قال لي جيب ال subway، قال لي. ايوا واش هنا؟ قال لي ال subway، ما ال subway. والله خوتي كنلقى شي ماركات هنايا، والله الا دزنا من واحد الطريق عرفتي كي دايرة وترى الموت. بحال هكا شدينا ال périph، شدينا داك بحال l'autoroute، شدينا برجم. اش حيت كاين ها شوف العربه، ها ما عرفتينا اخر ديال العربه، دينا l'autoroute بالرجل. غنضربوا واحد الكريب. جينا طحنا في محل ديال المغاربه، ديال واحد الدري سميتو عمر. صاحبي. عمر هذا. قديم، عشرة قديمة، من يلاه بديت الفيديوهات تلاقيت معاه اليوم. شحال امتى اخر ما تلاقيت معاه؟ دابا شي 4 سنين ما تلاقيت. ياك؟ حتى اليوم عرفتي راه جاتني في شكل ملي تلاقيت معاه. كنا كنضربوا في الطريق وطحنا في محلات، محل هكا. اه، محلات. الشاميه. هذا شارع كامل ديال العرب. طلقت عليك ترى يقدر بحال هو تمشى باقي تلقى المدينه، صدق كاين بصح نيت واحد ال resto قدام كي سميتو مدينه. فلوس كطيح في دماغي صاحبي، اوكا صاحبي. زكريا كاين واحد شوية ولا جبد ديك الماكينه، شحال خسرنا اليوم؟ وا خسر 60 دولار. 60 دولار. النهار. 600 درهم النهار. هذا باغي يقول لي شوف غنخسروا 10 دولار. انا جاي قلت له ودي ندير واحد الفيديو ديال 10 دولار، الماكلة ديال 10 دولار في النهار. مشيت بغيت نتعشى، خدينا واحد ال plat، قلت ليه شحال؟ قال لي 11 دولار. حبس لي الفيديو ديالي تم. اجي نوريهم واحد الكريب. هكا. شوفوا معايا شو الكريب كيفاش كيتصايب، شو. ودابا غادي نساليو النهار ديالنا وغادي نساليو ال vlog ديالنا مورا ما نضربوا هذا الكريب هذا ونمشيو ان شاء الله باش نعسو. ال vlog الجاي نقدر ندير فيديوهات ديال الماكلة اللي من موراه التيرانات و les activités والبلايص فين تشريو الا جيتو لامريكان. المهم كاين واحد ال série ديال الفيديوهات. فريز ديال الامريكان واعر. البنان. والله شوف، والله الا شي كندوز اسعد ايام حياتي. عرفتي علاش؟ حلم متحقق. الكريب هذا بنين فوق بزاف، واش داكشي؟ معمر بنان لداخل، عامر بنان. فريز ولا glace. واعر. كون عرفت هادشي كامل والله ما ناكل انا داك الروز بعدا راس داك ال chicken بعدا تحشى ليا دابا كويني هادشي. الشوفه كتكي وجايبين ليه. شوفوا، انا نحلك. من المونغوليان فيها شوية البرد، راه غيمشي مع الوقت اصاحبي. الانسان هو اللي يصبر على اخوه المسلم. ماشي مسلم، المسلم. راه البرد تا هو دار ليا فمي شويه، راجلو لي. ايه يا صاحبي، طيلا هي طوكي ما مشيت كنتحيطك. كولو، قلنا كي جا داكشي. اش كيدير الصيف؟ ايه ياكل طيب عليكم بحال هكا. اش كيدير الصيف؟ ما نعاودش وماشي شحال. انا والله الا كنعيش ايام سعيده. هذاك سراج عصام سراج الدين، الله يدوم نعم الخبز والماء. لا شوف. ما حاولش تاكل هادشي. المهم تهلاو، هادشي راه بنين، سمحوا لينا بزاف. تهلاو في ريوسكم، ما تنساوش ديروا like، نزلوا تابوناو، ونشوفوكم في فيديو جاي ان شاء الله.